ما كاينش شي واحد في العالم غيبغي لك الخير بحال الام ديالك. اش درتي ليها انت لهاد الام؟ هزتي ديك طرف البيبان تعطلت، غير تعطلت وخليتها مشو شي مره من العقوق. بغيت تعطل هضر في التليفون الوالده راه غتعطل مسكينه، راه الكذا راه كتحرق خارج انت ضايع في الزنقه. شحال من واحد كيغد كيهضر في والديه، قلت الوالد عندي راه مسطين كيغلب في الضيع قدام الناس، عيب وعار باك باك. مشي تهضر عليه قدام الناس، الوالد عندي والله ذاك الوالد عندي والله مراهين في عقلو هاكا تيهضر واحد العجرافه وواحد ما حشمتيهش باك مسكين. حتى الا كان هكا كسرو الا فيه العيب غطيه، راه باك هذاك تهضرش عليه قدام الناس وزعما انت راك فاهم وانت مول العقل. شحال واحد ما راضيش بباه مسكين فقير ولا ما فحالوش، ما يرضاش يجلس معاه ولا يديه معاه شي بلاصه وصافي، ولا كيعرف يلبس ولا كيعرف يتكلم ولا تعلم اربعه الحروف في الانجليزي صافي بغيت نفخ. والديك الام والاب يعطيهم ذاك يعطيهم اكثر من الحق ديالهم، لان الله وصى بواحد الوصيه عظيمه، ولا خرجنا من هذا المجلس غير بهذا